خلصني من حسنة ام السحورة. الرقم يا حلو. انا اول مرة اشوف القمر يطلع بالنهار. انت ما تستحون؟ ما عندكم خوات؟ اول مرة يشوفون القمر يمشي بالشارع. داوى عليك انه 11 رقم. انت صدق تحكي؟ الا اجيب لك ابو وطني يعلمك. وش ولا متحرشون؟ بس قل لي. هذولي. وش هذول اثنين؟ ايش ورطت وياهم؟ مشكلتك، روح لهم اقتلهم. يلا مشينا. يلا. ابو وطن، ذولهم هذولي خاشين ورا ابو وطن. يمك يمك. ذول هم. ليش تحرشون مرتي؟ وهذا ابو وطن خبصتنا بيه. تعال ابو وطن، شبيك؟ بنشرت؟ اي والله بنشرت، ذول اثنين. يا الله، بكم زلمة يعارك؟ My outfit's ridiculous. In the club looking so.